يعني وقت النجومية نتاعك وقبل تجربه الاحتراف، قداش اكثر شهرية خذيتها ترى؟ هذا احسن سؤال. قل لي. 600 دينار. اكثر شهرية خذيتها؟ لعب قبل ما نخرج لفرنسا 2004. في النجم الرياضي الساحلي. في النجم الرياضي الساحلي لعب 3 coupes d'Afrique، 2 championnats du monde، Jeux olympiques. وقت اللي طلع salaire ي وليت 600 دينار. وقت اللي طلع 600 دينار. اي هذاك progressif، يعني بديت من 70 دينار، بعد 150، 250، 300، 300. خاطر كانت وقتها كان فما قمعة في ال hand. تصحح مرة في ال licence condamné jusqu'à 30 ans، ما عندكش حق تبدل جمعية. donc الجمعية تعمل ايش تحب، يقول لك يشرفك تلعب في الجمعية. كهو شرفني صحيح، ما انت entre-temps ما خلتنيش لا نمشي نقرا، لا نمشي نعمل خدمة أخرى، لا ندبر مشروع آخر.